جماعة الرعاية كلهم تمشيهم. السلام عليكم، شلونك؟ شو اخبارك؟ شدك؟ حج رعاية. اي رعاية دمرتني. ايش بيها؟ المختار ما يعطيني شو اسمه، ما يعطيني توقيع. اي؟ اي. ليش؟ سجل اسمه، رعاية تريد بس؟ اي بس رعاية. الك؟ لا مو لي، لوالدي، بس هي عنده سيارة، بيت ملوك، كل شيء ما عنده. ما عنده. سجل اسمك، شو اسمك ماما؟ احمد خليل. سجل ماما، سجل. احمد خليفة؟ فرمان، هاي اسم والدي، هو باسم والدي. نعم. هاي اعتبره صارت. رحم الله والديك. اعتبره صارت. ايش تحتاجون؟ تعيينات بيداء السراي موجودة يمكم، على وزارة الصحة بيداء السراي موجودة يمكم، بيوت شنو تحتاجون؟ كساء شوارع اني موجودة. محتاجين شيء شباب؟ صار، تنتخبني؟ اعطيني كارتك. انت تنتخبني؟ طبعا. يلا ان شاء الله. لا سويتي لي شيء طبعا. صار، شكرا جزيلا. اجوي ناس قبلي طرحوا هذا الموضوع، ما حد. اي اكو يعني بس يوزعون كارتات، ما اجي قال لي انا اسوي لك واسوي لك، وانا هم منتظرك تسوي لي. اي اكيد ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله. انا اوفي بوعدي وابوابي مفتوحة للشباب، انا شابه مثلكم وكنت هم مثلكم، هم طالبه وخريجه وقعدت بلا تعيينات، فاكيد راح افيدكم ان شاء الله. تنطون صوتكم؟ ان شاء الله. انتم كنتم بتجربه اجتماعية من قناة واحد بغداد، وانا وياكم الاعلامية بيداء السراي.